السلام عليكم، على السلامة، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا ملاح ومهنيين. اليوم ان شاء الله حندير لكم les sandwichs كبار. هنا خديت نص صدر تاع الدجاج رحيته، نص حبه بصله وشوية تاع زيت، قرفه، راس الحانوت، اعشاب عطريه، فلفل كحل، فلفل عكري، وضفت له معدنوس الجاف. نخليهم كامل يتقلاو على النار هادية، ومن بعد ضفت لهم شوية تاع الملح ونخليهم يكملوا الطياب تاعهم. نروحو نديرو العجينة: مغرفه كبيرة تاع العسل، مغرفه كبيرة تاع خميره الحلوى، زوج مغارف كبار la poudre تاع حليب الجاف، زوج مغارف كبار تاع الزيت، كاس وربع تاع الماء. بالنسبة للماء تقدروا تعوضوه بالحليب، اللي عوضتوه بالحليب ما ديروش la poudre تاع حليب الجاف. عندي 235 مليلتر تاع الماء يكون دافي، ضفت له هنا 20 مليلتر تاع الزيت، 15 غرام تاع العسل، 7 غرامات خميره الخبز، 400 غرام تاع فرينه، و8 غرامات تاع الملح. نخلط كامل هذوك المكونات اللي حطيناهم مع بعض. نضيف الفرينة اللي هما 3 كيسان ومغرفه كبيرة تاع فرينه في 400 غرام. عندنا 400 غرام تاع فرينه، هما 3 كيسان تاع فرينه ومغرفه كبيرة. هاوليك ضفت هنا الملح مع الاخر كامل، ونبدا نخلط ونعجن هذيك العجينة. حنخليها تخمر. بعد ما تخمر لي نقسمها 3 خبزات. نفتح la pâte الاولى بالطول ومن بعد ذلك نزيد نفتحها بالعرض. كي تشوفوها هكا la pâte هي تلصق لكم في الحلال، ديروا لها شوية فرينه، عاونوا روحكم بفرينه. نفتحها تكون رقيقه la pâte باش ما تجينيش خشينه. هنا حنحط فرماج، نتوما استعملوا فرماج اللي عندكم في الدار، تحبوا فرماج تاع البيتزا، تحبوا هذوك les carrés اللي حبيتو. نحط كامل هكا. هنا هذيك la farce تحصلنا عليها وخليتها بردت، خلوها تبرد مليح باش الا ما درت ولا درتوها هكا سخونة راح تقطع لكم la pâte. على هذيك راني نقول لكم خلوها تبرد. نحط جهة فيها الحش وجهه ما نحط فيها والو. حطيت فرماج مع الحشو تاع الدجاج، تقدروا تعوضوه ب viande hachée تاع اللحم، ونغلق côté الاخر، ما نزيرش، نحطها بك. نخدم الاخرين كامل ونولي لكم. هنا هاي كيفاش درناها، خدمتهم كامل هذوك الخبيزات، ندهنهم بحبه بيض ونرش عليهم من الفوق جلجلان. تحبوا ديروا سانوج، ديروا واش حبيتوا تزيين. ال four انا شعلته 180 درجه، كل وحده تعرف ال four تاعها كيفاش يطيب. بعد ما يطيبوا لي من تحت نحمرهم من الفوق. هنا هم لك طابوا لي الخبيزات هذوك كيفاش تحصلنا عليهم، راهم سخونين. كي شفتوا علاش قلت لكم ما تزيرهمش باش يجوكمش لاصقين. وهنا نخليهم حتى يبردوا. خديت شوية شلاضه قطعتها ونزين بهم. هادو هما les sandwichs تاع اليوم. ما على باليش كيفاش حنسميهم les sandwichs كبار ولا خبيزات كبار. نتمنى تكون عجبتكم وصفتنا تاع اليوم، نتمنى تجربوها. يعطيكم صحة اللي تبعتوا لي، نتلاقاو ان شاء الله مع وصفه واحدة اخرى. صحة فطوركم، سلامه، سلام عليكم.